السلام عليكم. فرابي خويا، شفت story متاعك، اعتذار مقبول، ومن اليوم حما عبارة عندك خوك، مش عدو كيما العباد يخيل لها سالش وخيان. عادي، معناها هذايا راهو clash، معناها مش باش نكرهوا بعضنا ولا عادي نغلط انا ولا تغلط انت. خويا، مرحبا بيك بحذا اخوك في كل وقت. العباد اللي يحبوا حما، يحبوا حما بالرسمي، تمشي للفرابي انستغرام، تبعث له برشا ميساجات فيهم برشا قلوب وكنا وخيان، ويعطيك الصحة خويا. كيما قلت لك، à partir من اليوم راك عندك خوك، ما عندكش عدو، ويعطيك الصحة، وإن شاء الله خويا bonne chance خويا في ال parcours نتاعك، وراك عندك ما تقول في روحك، راهو ما يسالش العباد هذيك ما في قلب clash والناس الكلها تبدا تكتب وكل شيء، كنا وخيان، ويعطيكم الصحة الناس الكل. السلام عليكم. فرابي خويا، شفت story متاعك، اعتذار مقبول، ومن اليوم حما عبارة عندك خوك، مش عدو كيما العباد يخيل لها سالش وخيان. عادي، معناها هذايا راهو clash، معناها مش باش نكرهوا بعضنا ولا عادي نغلط انا ولا تغلط انت. خويا، مرحبا بيك بحذا اخوك في كل وقت. العباد اللي يحبوا حما، يحبوا حما بالرسمي، تمشي للفرابي انستغرام، تبعث له برشا ميساجات فيهم برشا قلوب وكنا وخيان، ويعطيك الصحة خويا. كيما قلت لك، à partir من اليوم راك عندك خوك، ما عندكش عدو، ويعطيك الصحة، وإن شاء الله خويا bonne chance خويا في ال parcours نتاعك، وراك عندك ما تقول في روحك، راهو ما يسالش العباد هذيك ما في قلب clash والناس الكلها تبدا تكتب وكل شيء، كنا وخيان، ويعطيكم الصحة الناس الكل. السلام عليكم. فرابي خويا، شفت story متاعك، اعتذار مقبول، ومن اليوم حما عبارة عندك خوك، مش عدو كيما العباد يخيل لها سالش وخيان. عادي، معناها هذايا راهو clash، معناها مش باش نكرهوا بعضنا ولا عادي نغلط انا ولا تغلط انت. خويا، مرحبا بيك بحذا اخوك في كل وقت. العباد اللي يحبوا حما، يحبوا حما بالرسمي، تمشي للفرابي انستغرام، تبعث له برشا ميساجات فيهم برشا قلوب وكنا وخيان، ويعطيك الصحة خويا. كيما قلت لك، à partir من اليوم راك عندك خوك، ما عندكش عدو، ويعطيك الصحة، وإن شاء الله خويا bonne chance خويا في ال parcours نتاعك، وراك عندك ما تقول في روحك، راهو ما يسالش العباد هذيك ما في قلب clash والناس الكلها تبدا تكتب وكل شيء، كنا وخيان، ويعطيكم الصحة الناس الكل. السلام عليكم. فرابي خويا، شفت story متاعك، اعتذار مقبول، ومن اليوم حما عبارة عندك خوك، مش عدو كيما العباد يخيل لها سالش وخيان. عادي، معناها هذايا راهو clash، معناها مش باش نكرهوا بعضنا ولا عادي نغلط انا ولا تغلط انت. خويا، مرحبا بيك بحذا اخوك في كل وقت. العباد اللي يحبوا حما، يحبوا حما بالرسمي، تمشي للفرابي انستغرام، تبعث له برشا ميساجات فيهم برشا قلوب وكنا وخيان، ويعطيك الصحة خويا. كيما قلت لك، à partir من اليوم راك عندك خوك، ما عندكش عدو، ويعطيك الصحة، وإن شاء الله خويا bonne chance خويا في ال parcours نتاعك، وراك عندك ما تقول في روحك، راهو ما يسالش العباد هذيك ما في قلب clash والناس الكلها تبدا تكتب وكل شيء، كنا وخيان، ويعطيكم الصحة الناس الكل. السلام عليكم. فرابي خويا، شفت story متاعك، اعتذار مقبول، ومن اليوم حما عبارة عندك خوك، مش عدو كيما العباد يخيل لها سالش وخيان. عادي، معناها هذايا راهو clash، معناها مش باش نكرهوا بعضنا ولا عادي نغلط انا ولا تغلط انت. خويا، مرحبا بيك بحذا اخوك في كل وقت. العباد اللي يحبوا حما، يحبوا حما بالرسمي، تمشي للفرابي انستغرام، تبعث له برشا ميساجات فيهم برشا قلوب وكنا وخيان، ويعطيك الصحة خويا. كيما قلت لك، à partir من اليوم راك عندك خوك، ما عندكش عدو، ويعطيك الصحة، وإن شاء الله خويا bonne chance خويا في ال parcours نتاعك، وراك عندك ما تقول في روحك، راهو ما يسالش العباد هذيك ما في قلب clash والناس الكلها تبدا تكتب وكل شيء، كنا وخيان، ويعطيكم الصحة الناس الكل.